فرقة جاي. هلا. السلام عليكم. وهذا الفيديو اللي منتظرينه، اسئلة المتابعين، راح يكون اليوم فيديو أسئلة المتابعين. زهراء تقول حتى المدرسة يقول ليش ما تسوون مال اسئلة المتابعين؟ فهسه احنا قررنا نسوي هذا الفيديو، بس قبل كل شيء like، like، اشتراك، وتفعيل الجرس. ليش؟ حتى يجيكم كل شيء جديد. كل شيء جديد. وراح نبدا وياكم باسئلة المتابعين. لا، يلا قاعد عدل. سجلنا الأسئلة. طبعا سجلنا 13 سؤال اللي قدرنا عليه. اذا عندكم اسئلة جديدة غير هذني كتبونا. كتبوا لنا بالتعليقات. السؤال الأول. السؤال الاول. كم عمر زهراء ودرة؟ طبعا شوفوا، أنا عمري 12 سنة ودرة عمرها 6 سنين. 7 سنوات، دخلت بالسابع. السؤال هذا السؤال الاول. السؤال الثاني. السؤال الثاني، كم بنية عندك؟ عندي ثلاث بنات. أي، لا. ثلاث. زينبة. زينب ودرة وزهراء. وزهراء. نجي للسؤال الثالث. بيا محافظة ساكنين؟ احنا ساكنين بمحافظة بابل. محافظة بابل، ناحية الشوملة. السؤال الرابع، بيا صف درة وزهراء؟ أنا صف سادس. وأنا طبعا زهراء ما متأخرة، بس هي شنو بالتسجيل مالت الأول، يعني شلون هسه المفروض حتى درة هيك، طبعا هي أي. شلون تأخير شهر هيك تقريبا صارت، فهسه هي المفروض لو مسجلة بذاك الوقت كان يصير الأول متوسط، ودرة حاليا رايحة للثاني، بس الحمد لله والشكر. أول. لا، شاركت للثاني لأن انت متأخرت شهر. السؤال اللي بالرابع، الخامس. كم عمر زينب وبيا صف؟ زنوبة. وين زنوبة؟ رابع شلون علمي. تسألون عليها؟ اي، زنوبة رابع علمي وعمرها 16 سنة، توها دخلت للصف. عارفين زهراء كلها حافظتها. يلا. السؤال السادس، تحب منو أكثر، زهراء لو درة؟ انا احب اثنيناتنا، احب اننا بنات. أكيد. مواح. مواح. اكيد اثنيناتنا، ما فرق بيناتنا.